عليكم bonjour tout le monde bonjour les filles et bonjour les mamans ça va كي دايرين لاباس عليكم جيسبر تكونوا كاملكم بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي باحوال جيده ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم ضمن الوصفات الرمضانيه بعض لي غوسيت اللي نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم علاش لا وتقولوا لي كي جاكم في لي كومونتير. اول حاجه غادي نبدا بها هي طاحطو سيترون فسبق لي شاركتها معكم. ماشي مشكل نعاودها ديجا كاينه في فيديوهات قدام قلت نعاودها ونشرح لكم او ميم طون خزرت الفيديو غير نشرح لكم. هنايا طحنت جوج ديال بسكوي هنريس او لا صابلي اي حاجه عندكم، جوج معالق كبار ديال الزبده ندوبهم ونعاودو نجمعوا بهم داك البسكوي ديالنا. نقدروا نطحنوا اي نوع مكسرات عندنا مع البسكوي الا بغينا، واحد الحفينه هكا مثلا ديال اللوز ولا ديال لي نوازيت او لا ديال لاكاجو او لا كاوكاو، اي حاجه بغيتو. ديجا جربت هاد الطريقه ودرت واحد النهار بها تشيز كيك جاتني ديك لاباز كروستيون وفيها الطعم كنت درت شويه ديال اللوز وجا زوين بزاف. غنشاركها معكم ان شاء الله شي مره وتجربوها وتردوا عليا صراحه كتجي بنينه بزاف. نحاول نجمع هكا بديك الزبده نبسبس هكا البيمو ديالي او البيمو مطحون. تقدروا تجمعوا بدانون اي نوع دانون سواء ديال الفاني او البنان او دانيت كراميل غير ما يكونش شكلاط حيت كيبدل اللون ديال البيمو. صافي هكا كنحاول نحطها على الطبسيله، غنحط ندير السيركل اللي غندير اي سيركل سواء بغيتو يكون هكا داير او لا اي حاجه بغيت نديرو هكا مربع ماشي مشكل. هنايا نورمالمون خاصنا نطلعوه من الجناب غير انا ما طلعتوش بغيتها هكا تكون بلا. غادي نحتاجو حامضه كبيره او جوج حامضات الا كانوا صغار. انا عندي هنايا تبارك الله الحامض فيه الماء وكبير شويه. نحاولوا نعصروه مزيان وابخي نصفيه باش نحيد دوك العظيمات اللي فيه ونحيد داك اللب ديالو باش ما يقطعش ليا لا كريم ديالي باش ما تجينيش قاطع بعد ما كتقطع لا كريم الا بقى داك اللب. نحاول هكا كما قلت لكم نصفيه. غادي نزيد ليه الماء، غادي تشوفوا معايا لا كونتيته تقريبا جهد كاس ديال العنبه ديال الماء. داكشي اللي عطانا ديال الحامض غادي نكملوا الكاس كامل نكملوه بالماء. فهمتوني ياك البنات؟ دابا عطاني هكا ربع كاس غادي نزيد ليه كاس كامل ديال الماء. هذا تقريبا ناقص شويه على كاس ديال العنبه. دونك غادي تشوفوا معايا هاد لا كونتيتي تقريبا عطاني كاس نص كاس تقريبا ديال الحامض زديه نص الاخر كامل ماء باش نكمل العبار ديال كاس العنبه، يعني اعتبروا بكاس العنبه. غادي نحتاجو كذلك 4 ديال البيضات. غادي نزيدهم على داك الحامض ديالنا، كذلك 3 المعالق حتى ل 4 ديال سنيده، وغادي نزيدو 2 معالق كبار ديال نسلي ولا بد. وغادي نزيدو واحد الفاني انايا نسيتها حتى الاخر وزدتها غادي تبان لكم في لا فيديو. غادي نزيدو كذلك واحد ساشي فاني ومعلقه ديال الزبده ولا بدا في الاخر. اون فوا كنحيدو لا كريم من فوق البوطه كنحاولوا ندخلوا في هذيك المعلقه ديال الزبده نحركوها مزيان وهي غتبان لكم شويه جاريه، ولكن راه اون فوا كترتاح من ساعه ونص حتى ساعتين. خليتوها اكثر كان احسن. المهم ساعتين تقريبا كتجمع وكتشد راسها وكتجي البنات رائعه واحد لا تيكستور. انا درت العبار هنايا ديال مول صغير صراحه، غير حاولت كبرت هكا المول كتجيني رقيقه شويه ولكن لو غو حاضر وزوينه بزاف. راه ديجا سبق لي شاركتها معكم في لي فيديو القدام الا رجعتوا ليهم كتجي بنينه بزاف. وزيدوا كاضافه لي زيست السيترون، انا حكيت شويه هكا ديال السيترون زدت لي زيست ديالو. تبغيو تزيدوا كذلك الروح ديال الحامض الا بغيتو. دوك النكهات اللي كيكون فيها هكا الحامض سواء كريم او لا سائله لكم الاختيار. هنايا كما قلت لكم معلقه ديال الزبده كنحاول نحركوها مزيان وكنكبوها عليها وكندخلوها للثلاجه باش تشد راسها باش تبرد معنا وتشد راسها. في هذا الاثناء انا ديجا كنت عجنت العجينه ديال المسمن اللي درت فيها جبانيه ونص ديال الفورص وجبانيه ونص ديال الفينو، معلقه ديال المطارد، معلقه ديال سنيده، معلقه ديال الملحه وشويه ديال الاعشاب المنسمه او الزعتر، وكذلك كاس ديال الماء درت فيه اللي هو دافي، درت فيه شويه ديال الخميره ديال العجين وكذلك درت خميره ديال الحلو. دايره سبقتي شاركت معكم هاد العجينه ديال المسمن مالح اللي كتجي كذلك رائعه وزوينه بزاف، ولا ورقتوها وعطيتوها حقها كتجي زوينه بزاف ناجحه معكم فسهله. وخلطت العجينه ديالي خليتها دلكتها مزيان وخليتها تخمر شويه على جنب. بما جيت نقاد الحشوه اللي غادي نعمر بها هاد المسمينات. هنايا درت كما كتبان لكم فلفله خضراء وحمراء. طحنتهم في الهشواغ اولا قردهم طريفات صغار. انايا شلطتهم مزيان وكذلك بصيله كبيره، معلقه ديال المطارد، الملحه، البزار، السكنجبير، الخرقوم،
وكذلك شويه ديال بودره ديال الثوم اولا بودره البصل. كذلك درت واحد الضامه ديال البنه. وزيدوا اللي بغيتو كاضافه. الا درتو ضامه البنه والمطارد نقصوا شويه الملحه وزويته بلديه وزيت العود، زيت العود زعما، وزيت المائده مخلطاهم انا في ديك القريعه. وصافي هادشي اللي كاين. كنحاول نحرك هكا مزيان ونخليهم يطيبوا مزيان مزيان على خاطرهم. انايا درتهم بالكفته ديال اللحم. ديروهم بالعدن، تخليهم هكا وديرهم بالطون، اولا تزيدي لهم كذلك الشعريه الصينيه الا بغيتو تكون الحشوه كثيره. فانايا فضلت نخليها هكا غير الحشوه بحال هكا، نخليها طيب مزيان مزيان على خاطرها. اون فوا طابت ليا المهم تشرملات مزيان، زدت ليها شويه ديال الربيع، زدت ليها في الاخر شويه ديال الربيع. فهو كاضافه الى بغيتو. وزدت ليها تقريبا كاس صغير ديال لا كريم فريش، اولا تقدروا تعوضوها بدانون مسوس. انا درت لا كريم فريش ما حدها متوفره عندي. هادشي اللي كاين. صافي غنخلط لافارس ديالي مزيان مزيان. الا بغيتو ترجعوها فوق البوطه باش تعقد ليكم الاختيار، انايا غير غنخلطها مزيان نحطها على جنب. هنايا العجينه ديالي بعد ما خمرات تما كما كتبان لكم لاصوص بيتزا اللي ديجا شاركت معكم، كنديرها في القرايه هكا ديال الشاش. كندهن البلون طرافاي بزويته هذه غير زيت المائده. ندهن مزيان الرخامه ديالي فين غنخدم. نحاول نقطع العجينه ديالي على كويرات صغار يكونوا متساويين في متقادين في الحجم، ونغطيهم هكا بسلوفان اولا بلاستيك ونخليهم هكا غير شويه يطلقوا معنا يرتاحوا. ابري اون فوا يرتاحوا غادي تكون عندنا جبانيه غنديروا فيها نص خميره ديال الحلوه مع شويه ديال السميده ولا شويه ديال الفينو. انا كنخدم بزاف بالفينو. كنديروا شويه ديال الخميره ديال الحلوه مع داك شويه ديال الفينو وشويه ديال الزيت معنا على جنب. اون فوا كندهنوا البلون طرافاي كنطلقوا المسمنه ديالنا كنرشوها بالداخل بشويه ديال السميده اولا الفينو اللي باش ما كتخدموا. باش اون فوا كطيب كتجي من مورقه كيبان الطورق ديالها وكتجي منفوخه زوينه كما كتشوفوا معايا. هنايا ديجا خليتهم ترتاحوا درت لهم السلوفان ديالهم ترتاحوا معايا. ابري هنايا جيت اون فوا كطلق معايا كنسرحها، كندير شويه ديال لاصوص بيتزا شويه ديال الحشوه، وكندير هكا دوك التقطاع هكا بالقطعه ديال البيتزا اولا بالموس اللي متوفر عندكم، اولا تقدروا تروليوهم هكا على شكل نيم اولا على شكل بريوات. فاللي بغيتو ديروهم هكا تميلوهم على شكل هلال. ديروهم دائرين فالشكل او الاختيار كيرجع لكم. صافي كنكمل على هذه الطريقه. كنطلق العجينه كنعمرها. ابري كندخلهم الفران ديجا دفيتو شعلته قبل ما نسالي زعما التعمار ديالي بخمسة دقائق. شعلت على التحت على 200 على 200. ابري اون فوا دخلتهم نقصت خليته غير 180. غندهنهم بالبيض بالصفر ديال البيض اولا بالبيضه كامله. غادي نحلها بمعلقه ديال الحليب اولا وشويه ديال الصويا صوص، جوج نقيطات ديال الصويا صوص باش تعطيني داك اللون الذهبي في المسمنات ديالي فاش غادي يتحمروا. هادشي اللي كاين حبيباتي. دخلت من الفران هنايا. ديجا النص ديال لاطاخت كنت خرجته. هادشي اللي كان تقولي فين مشى النص ديالها. صافي هادشي اللي كان هنا داك النص اللي بقى حاولت هكا نحطو في الطبيصير نزوقو بشي ديال الفرomboise والبلوبيري. غير باش ما يبقاش هكا خاوي حيت نورمالمون كون قدمتها هكا كاملها غادي نزوقها بشي ديال لوزيفيلي اولا الكوك اولا لازاس السيترون حتى هو كيجي زوين فيها من الفوق. صافي هادشي اللي كاين حبيباتي. غادي نزوق هكا بالبلوبيري وشي هاد الفرomboise وكيجي كذلك حتى المنظر ديالهم زوين. هادشي اللي كان. نتمنى الوصفات ديال اليوم ينالوا اعجابكم. ما تنساوش تخليو لي دي لايك اي دي كومونتير وتقولوا لي كي جاوكم. ديجا بيتزا شاركتها معكم في الفيديو السابق فغير لاصوص هكا ودرت شويه من الحشوه شاط ليا ديال الكفته والفلفله هي اللي درت فيها ودرت ليهم شويه الفرomاج والزيتون من الفوق يعني عاديين راكم عارفين ديجا شاركتهم معكم. هادشي اللي كنتمنى لي لا فيديو تنال اعجابكم والوصفات يعجبوكم. شكرا لكم بزاف على المتابعه وعلى التتبع ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك اي لي كومونتير. فلي كومونتير ديالكم كيعجبوني بزاف وكيعجبني الراي ديالكم واي سواء كان انتقاد او لا راي فهو راه كيعجبني بزاف. صافي هذا ما كان كما كتشوف معايا دوك لي نيم كي جاو ولي بيتزا اللي درت. صافي هادشي اللي كان. نتمنى الفيديو تنال اعجابكم. شكرا لكم بزاف بزاف. الى فيديو جديد ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه حبيباتي.